هو فعلا احمد عماره دكتور؟ احمد عماره يا جماعه لا يستضاف في الاعلام الا انه بيقدم على اساس انه الدكتور احمد عماره المتخصص في كذا وكذا. الدكتور أحمد عمارة. الدكتور أحمد عمارة. ضيفنا دكتور أحمد عمارة استشاري الصحة النفسية. أهلا بيك يا دكتور. يا أهلا بيك، أهلا وسهلا. دكتور أحمد عمارة. دكتور أحمد عمارة أهلا بحضرتك. دكتور أحمد عمارة منورنا النهارده. ربنا يخليك يا رب. دكتور أحمد عمارة. الدكتور أحمد عمارة استشاري الصحة النفسية. أهلا بيك يا دكتور. يا أهلا بيك، أهلا وسهلا. الدكتور أحمد عمارة استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية. بمجرد ما تسمع الكلام ده اكيد هتعتقد انه طبيب نفسي وما الى ذلك. يعني احمد عماره كان بيقدم نفسه على انه حاصل على دكتوراه من جامعه سيدونا، وده بوستر دعائي لدوره له في ابو ظبي، وفي التعريف عنه مكتوب دكتوراه في علم النفس من جامعه سيدونا بالولايات المتحده الامريكيه. وعلى موقعه الرسمي حتى اليوم موجود فيه ان احمد عماره دكتوراه من الولايات المتحده الامريكيه. وفي حاجه اسمها دكتوراه من الولايات المتحده الامريكيه؟ انا ساكن في لندن الدور الثاني، احمد عماره مش معاه دكتوراه اصلا. يعني انا عملت كده، انا كملت في علم النفس، دراستي اصلا كانت علم نفس، وخلصت الشهاده العلميه بتاعتي في علم النفس، ولما حضرت الدراسات العليا خدتها في علم النفس، وبعدين درست الطاقه. انا لما كنت في التوقيت ده درست طاقه، ما كنتش لسه اعرف مين اللي بيدرسها، فقالوا لي ان في جامعه اللي هي في سيدونا اريزونا اللي بيدرسوا الطاقه، فانا درست الطاقه هناك. كانت دراسه اونلاين، ولكن حتى في الاخر ما اهتمتش بالشهاده ولا خدتها ولا بصيت فيها اصلا، حتى ما دخلتش الاختبار الاخير. كنت عايز اخد المعلومات وما اهتمتش ان انا اخلص فيها الشهاده. حتى يمكن الناس يقول لك ايه ده واخد الدكتوراه بتاعته من جامعه غير معتمده. قلت له طب انت شفت الدكتوراه دي؟ انت لو كلمت الجامعه تقول لك يا عم ما نعرفوش، لاني ما خدتش الشهاده من هناك بتاعت الطاقه. لازم يحسسك انه دارس وفاهم وبيتكلم من منطلق دراسه وعلم وتخصص، ولازم يضيف كلمه ماجستير ودكتوراه. بس هو ايه نساي شويه. هنشوف احمد عماره بنفسه اللي بيتريق دلوقتي على اللي بيقولوا انه معاه دكتوراه من جامعه سيدونا، هو نفسه بنفس ذات نفسه كاتب على صفحته الرسميه كده. وده فيديو من صفحته الرسميه بيقول في 2014، يعني من 8 سنين، بيقول بعد ذلك تعمقت وتبحرت واضفت الى دكتوراه علم النفس دكتوراه اخرى. دكتوراه اخرى في الطاقه والباراسيكولوجي. لم يهمني ان سيدونا لا يعترفون بها، لكن هممني كم المعلومات الرهيبه الجديده التي تعلمتها هناك. يعني بيقول انه واخد دكتوراه اخرى من سيدونا اللي هم مش معترفين بيها، لكنه بيقر انه اخد دكتوراه من سيدونا. ده مقال على الموقع الرسمي ليهم حول الاعتماد، يعني هل معتمده هذه الجامعه من الحكومه ام لا. الموقع وضع ملخص للمقال وقال فيه ان الاعتماد غير متاح للمؤسسات الروحيه او الدينيه البحته، وبيبرر الامر ده وبيقول انه لازم وضع مواد علمانيه او علميه زي الحساب والادب والاحياء والكيمياء عشان تبقى معتمده. الموقع كمان بيطلب منك انك تبحث عن حاجات تانية غير الاعتماد، وراح قايل بدل ما تدور على مكان تتعلم فيه على اساس الاعتماد، وكتب ان ده امر مش موجود في المجال الروحي الميتافيزيقي، بيقولك لازم تركز على عمر الدراسة وسنوات الخبرة المهنية والفعلية لمؤسس المدرسة ورئيسها الحالي. يعني الجامعة اللي احمد عمارة بيروج ليها اصلا غير معتمدة لا دوليا ولا محليا حتى في امريكا، وياريته كمان درس فيها. ده ما درسش فيها، لكن بيقولك انا درست في كتبها او الملازم اللي بتقدمها حسب ما بيزعم كمان، وحسب كلامه اصلا هو مش مسجل فيها، وكمان ما كملش دراسه فيها. ويقول لك دكتوراه في الولايات المتحده. ايه هي اصلا مبادئ هذه الاكاديميه؟ تعالوا نبص على جزء من مبادئها من موقعها الرسمي ومقال ليهم في شرح عمل المعهد ده او الاكاديميه والمبادئ بتاعتهم. فبيقول الاعتقاد بان كل شخص سواء كان واعيا بذلك ام لا هو تعبير فردي عن حضور الله العالمي، والايمان بان تجلي المسيح من خلال يسوع هو شكل متفرد للاله في هيئه بشريه، او بعبارة إنجيلية الروح صار جسدا. هي دي يا جماعة الأكاديمية اللي أحمد عمارة درس كتبها حسب كلامه. مبادئها قائمة على تأليه الإنسان عموما، ومن ضمنهم المسيح. وبيكمل تأليه الإنسان في مبادئ هذه الجامعة فبيقول الإيمان بأن عقل الله وروحه وحضوره يعيش كقوة الحياة، الذكاء الطبيعي داخل جسد ووعي كل إنسان، والإيمان بأن البشر يمكنهم الوصول المباشر إلى حضور الله داخل أنفسهم من خلال وعي المسيح، الوصول المكتسب من خلال التأمل المتعالي أو الصوفي. ده معتقد المؤسسة أو الأكاديمية اللي أحمد عمارة بيزعم إن هو درس عندهم. بيعتقد إن الله جواك بطريقة ما، والحقيقة إن ده صرح بيه أحمد عمارة أكتر من مرة، وقال كده صراحة إنك على الأرض عشان تبقى نسخة من الله. احنا هنا في اختبار ربوبية مصغر، تكون نسخة من الإله على الأرض، تكون نسخة من الإله على الأرض. الله سبحانه وتعالى لما يبين لنا
بيبين لنا عشان يثبت لك ان في اله، بيبين لك عشان يعرفك انك لو قربت هتبقى زيه هتبقى زيه هتبقى زيه هتبقى زيه هتبقى زيه هتبقى زيه هتبقى زيه. كأنك ماشي في التراك بتاع الإله، ماشي كأنك رب صغير كده، إنجاز التعبير. ده احمد عماره بيبيع كلام في الدين وبيهري في الدين، يبقى لازم يكلمك عن تاريخه الاسلامي ودراسته الاسلاميه والشرعيه وتاريخ عيلته كمان عشان يكسب ثقتك الدينيه. في يوم من الأيام كان عندي سؤال في مادة من مواد الدراسة الدينية، وانا الحمد لله يعني يمكن اللي فادني كمان في الموضوع قوي ان انا كنت دراستي ازهريه قبل ما اخلص الدكتوراه في علم النفس والكلام ده، فانا عارف افهم يقول لك انا دراستي ازهريه، دراستي شرعيه، والموقع الرسمي بتاع الاكاديميه الخاصه بيه بيتكلم عنه انه ازاي ابوه رباه تربيه دينيه وجده كان عالم بالازهر، وذكر انه اتعلم في الازهر بدون ما يوضح اتعلم ايه ولحد انهي مرحله وتخرج من ايه حتى في الازهر. طبعا اللي هيسمعه كده هيفهم ان احمد عماره يعني على الاقل دكتوراه من جامعه الازهر. يا عم بلاش دكتوراه، اكيد ماجستير. يا عم بلاش ماجستير، اكيد حتى خريج كليه شرعيه من الازهر. لكن الحقيقه يا جماعه ان كل الكلام ده ملهوش وجود اصلا في الوجود. احمد عماره يا جماعه درس في الازهر وقعد يعلى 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 في دراسته للازهر لغايه لما وصل لمرحله اولى ثانوي. حضرتك قعدت في الازهر لسنه كام؟ لغاية أولى ثانوي. لحد 2020 تقريبا احمد عماره لم يصرح بتخصصه، ولكن ولاول مره في 2020 كتب الاتي، بيقول: لا يمكنكم ادراك مدى سعادتي ومتعتي وانا ازور قسم علم النفس بكليه العلوم الاجتماعيه بجامعه الامام محمد بن سعود الاسلاميه بالرياض بعد تخرجي منها ب 23 سنه. ذلك القسم الذي امضيت فيه سنوات شبابي الرائعه، حاله ممتعه انتهبتني وانا أتجول في أنحاء القسم وتذكر أيام الجامعة وذكرياتي الجميلة. يعني أحمد عمارة حسب كلامه هو خريج كلية العلوم الاجتماعية من 23 سنة. طب فين الدكتوراه؟ هو قال في البداية إنه واخدها من جامعة سيدونا، وبعدين رجع قال لك لا أنا ما خدتهاش هناك أصلا، ولا رحت هناك ولا مسجل هناك، وبعدين بدأ يلعبنا بالألفاظ عشان يثبت إنه خريج أزهر، وفي الآخر طلع إنه وصل لغاية أولى ثانوي فقط. أحمد عماره أصلا من 12 سنة تقريبا، والصورة من اليوتيوب اهي والفيديو من 12 سنة زي ما هو ظاهر أمام حضراتكم، كان بيزعم إنه بيحضر ماجستير ودكتوراه في علم النفس. وتعالوا نشوفه هو بيقول كده، وخلوا بالكم من نظرته في الأرض ولعبه في مناخيره مش عارف مين، والحركات اللي بتبين فعلا إن الشخص ده بيحور. قبل حضور الدورة كان الواحد عنده فكرة وعنده معلومات، قد يكون دراستي في الماجستير وانا بحضر دكتوراه في علم النفس كنت حاسس ان انا عندي حصيله علميه. طب انا هفترض معاك ان انت معاك دكتوراه في علم النفس زي ما كنت بتقول من 12 سنه، ليه بقى مش كاتب على موقعك تفاصيل الجامعه دي؟ هي سر. وتعالوا نقرا من صفحته الرسميه على فيسبوك برضو، فكان في 2013 بيقول: ثم ساعلن عن الجامعه التي اخذت فيها اول دكتوراه في حياتي فسينصدمون. اوكي انا مستعد للصدمه. يلا بيقول ايه بقى؟ فسينصدمون ويكتشفون انهم يتبعون الاشاعات ويرددوها كالبغبغاء بدون تبين. وبعدها سأعلن عن رسالة الدكتوراه الثالثة التي أعمل فيها الآن، والتي أدعو الله أن تسبب تغييرا في العالم لأن موضوعها في غاية الأهمية. من 2013 وكان بيقول إنه هيصدمنا ويعلن عن الجامعة اللي أخذ منها الدكتوراه، وفي 2022 مفيش أي كلام على موقعه الرسمي إنه حصل على دكتوراه في علم النفس من جامعة كذا، كلية كذا، تخصص كذا، أي حاجة. من 9 سنين أعلن إنه هيصدمنا باسم الجامعة، ولحد الآن لسه ما تصدمناش. بص بقى من 2013 برضه فبيقول إيه بقى؟ طبعا لن يخبروك أن دراستي أزهرية، اللي هي واخدها لحد صف 9 اللي هو أولى ثانوي يعني باعتراف. بعدها بيقول: هم فقط أخبروك أن الجامعة التي حصلت فيها على الدكتوراه جامعة ديانتها مسيحية، اللي هو أساسا اعترف إنه ما خدش الدكتوراه منها أساسا يعني. وكتب تحت أهو: وطبعا لم يخبروك أني الآن أجهز لرسالة دكتوراه ثالثة في واحدة من أكبر وأعرق الجامعات في العالم، سوف أعلن عنها عند انتهائي من الدكتوراه فيها بعد 3 سنوات تقريبا. يا عم يحيينا ويحييك ربنا، 3 سنين ايه؟ الحمد لله ربنا احيانا اهو قاعدين بنتكلم وسامعين بعض. احنا في 2022 يعني بعد 2013 ب9 سنين. انا مش فاهم ال3 سنين بتوعك دول فيهم كام 9 سنين يعني؟ 3 سنين دول عندك يا فندم في التقويم بتاعك خلصوا يعني ولا لسه؟ 3 دكتوراه كلهم اوت، كلهم في شنك. طب اعلن عن جامعه واحده يا عم، طب ربع جامعه، اي كشك حتى ما فيش خالص. هو مش هيعلن لانه مش هيورط نفسه باسم جامعه، وفي الاخر هنكشفه ونكشف كذب. ويبقى السؤال: احمد عماره دكتور من اي جهه؟ وحصل على شهادته منين؟ ونتحدى اكرر
ونتحدى احمد عماره انه يرد علينا ويثبت انه معاه دكتوراه معتمده في الهري اللي بيقوله ده.